السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا اتحاد العاصمة اليوزما في مواجهة ديكانو، نعم، من الساحل العاجل كوت ديفوار. إذا مباراة الإياب، مباراة الذهاب انهزم من خلال اتحاد العاصمة طبعا بواحد بلاش خارج الديار أمام هذا النادي، نعم، النادي الأزرق ديكانو الذي قدم مباراة جيدة في مباراة الذهاب واستحق الانتصار. وبالتالي المقابلة ستقام على ملعب 5 جويي 1962 يوم الجمعة على الساعة 1 ونصف بتوقيت غرينتش، 4 ونصف بتوقيت مكة المكرمة، على هذا المسرح الكروي الجميل جدا، نعم، ملعب المولودية. يا سلام، ملعب جميل، ملعب سيحتمل طبعا فرجة والانتصار إن شاء الله تعالى سيكون حليف اليوزما في هذه القمة الكروية. نعم، يوزما يمر بمرحلة فراغ، 3 تعادلات وهزيمتين في آخر 5 مقابلات، وبالتالي هل تكون العودة إلى السكة الصحيحة من خلال مقابلة ديكانو؟